مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. أنا أخوكم محمد عادل الرحماني، طالب في دار الحكمة التابعة للجامعة الرحمانية بمنجير بيهار. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. حداد على أرواح ضحايا حريق الحمدانية، وبغداد تتعهد بمحاسبة المتسببين. المجلس العسكري في بوركينا فاسو يعلن إحباط محاولة انقلاب. قصف متبادل بالخرطوم وتحذيرات أممية من مجاعة. باحث في هارفارد يتحدث عن خدعة شراء الأطعمة العضوية. اليابان تنزل سفينة صاروخية جديدة إلى المياه. الآن الأخبار بالتفاصيل. شارك آلاف العراقيين بعد ظهر الأربعاء في مراسم تشييع جماعي لعدد كبير من ضحايا الحريق الذي اندلع الليلة الماضية في قاعة أفراح الحمدانية في محافظة نينوى شمال العراق. وأعلن رئيس الوزراء العراقي محمد شياع السوداني الحداد في جميع أنحاء البلاد لمدة 3 أيام على أرواح الضحايا. وفي حين تضاربت تصريحات بشأن عدد القتلى والجرحى جراء الحريق، شكلت السلطات العراقية لجنة تحقيق للوقوف على ملابساته. بدوره أعلن وزير الداخلية العراقي عبد الأمير الشمري عن تقديم تعويضات لذوي الضحايا، قائلا: سنحاسب كل من قصر وتسبب بالكارثة. كما أكد للجزيرة أن هناك إجراءات ستتخذ لإغلاق الأبنية الوقتية. أعلن المجلس العسكري في بوركينا فاسو الأربعاء أن قوات الأمن وأجهزة المخابرات أحبطت محاولة انقلاب يوم الثلاثاء الماضي. وقال المجلس في بيان أن الضباط لم يذكر أسماؤهم وآخرين خططوا لزعزعة استقرار البلاد بنية خبيثة بمهاجمة مؤسسات الجمهورية وإدخال بلادنا في حالة من الفوضى. وأضاف أنه تم إلقاء القبض على بعض الأشخاص، وما زالت عمليات البحث جارية عن آخرين من الضالعين في المؤامرة المزعومة. ونزل مئات المتظاهرين المؤيدين للمجلس العسكري يوم الثلاثاء إلى شوارع العاصمة لإظهار دعمهم، عازين ذلك إلى شائعات عن تمرد وشيك ضد السلطات حسب مراقبين. قال مراسل الجزيرة إن الجيش السوداني وقوات الدعم السريع تبادل القصف المدفعي والصاروخ من مواقع تمركزهما في مدن الخرطوم الثلاث، في حين حذر مسؤول أممي من شبح مجاعة يهدد البلاد. وأفادت مصادر محلية للجزيرة بأن الجيش قصف بالمدفعية للدعم السريع في حي الرياض والمدينة الرياضية جنوبي الخرطوم. من جانبها شنت قوات الدعم السريع من مواقعها شرقية الخرطوم قصفا مدفعيا استهدف معسكرات الجيش في العاصمة والقيادة العامة. في غضون ذلك قالت مصادر محلية للجزيرة إن الحركة الشعبية بزعامة عبد العزيز الحلب استأنفت قصفها لمدينة كادقلي عاصمة ولاية جنوب كردفان بعد توقف دام أسابيع. وتابعت المصادر أن الحركة الشعبية قصفت بالمدفعية وصواريخ كاتيوشا المدينة من جهتي الشرق والشمال. يزعم أستاذ في جامعة هارفارد بأنه لا يوجد دليل يثبت أن الأغذية العضوية صحية أكثر من الخيارات المزروعة تقليديا. ولطالما وصفت الأطعمة العضوية بأنها متفوقة على الأطعمة المزروعة تقليديا، حيث تزعم بعض الدراسات أنها تضيف خصائص صحية ويمكن أن تقي من الأمراض. وبهذا الصدد قال روبرت بيلبرغ الأستاذ في برنامج علوم الاستدامة بجامعة هارفارد إن الأدلة التي تشير إلى أن الأغذية العضوية صحية أكثر غير موثوقة، كما أن استخدام كميات أقل من المبيدات الحشرية قد لا يكون له تأثير على الصحة. وقال لا يوجد دليل موثوق يوضح أن الأطعمة المزروعة عضويا أكثر تغذية أو أكثر أمانا للأكل.
إذا اتبعنا العلم فإن الأغذية العضوية تفقد ميزتها الواضحة. أعلن الموقع أن اليابان أنزلت إلى المياه مؤخرا سفينة عسكرية جديدة تنتمي لأسرة السفن المعدلة. وجاء في منشور على الموقع يوم الثلاثاء 26 سبتمبر الجاري شهد حوز بناء السفن التابع لشركة في ناغازاكي الاحتفالية خصصت لإنزال سفينة نيودو إلى المياه، وهي السفينة السابعة من سفن التي تصنع لصالح الجيش الياباني. وتبعا للموقع فإن السفينة الجديدة ستخضع لعدة مراحل من الاختبارات، ومن المفترض أن تدخل الخدمة لصالح الجيش الياباني عام 2024 من الميلاد. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا مشاهدينا الكرام، إلى اللقاء.